أغار بقوة، أحب بصدق، وأحزن بعمق. لا أجيد لعب الأدوار، ولا أتقن لبس الأقنعة. وعندما أصمت فأنا حقا أتألم. نحب من ليس لنا، والبعض يعشقنا دون علمنا، والنصيب حكاية أخرى. لا تترك شخصا يحب الحديث معك، فأنت لا تعلم من أنت عنده. قد تكون الوحيد الذي تبقى له أو كل شيء. إلى أحدهم: الشعور بوجودك بحياتي يجعل كل شيء بخير. الذكريات شيء فوق الإرادة، فوق القلب، وفوق المشاعر، لهذا فإنها لا تنسى. هناك ذكريات جميلة تخطر في بالك فجأة، وتجبرك على الابتسام مهما كان مزاجك سيئا. كل شيء يتحول إلى ماضي، إلا اللحظة التي ينكسر فيها القلب تبقى حاضرة إلى أن نموت. ينقصني أنت، وأنت كل شيء. أحببتك رغم أني لا أحتضنك ولا أراك دوما. أحببتك لأني كتبت بك، وقرأت لك، وضحكت من أجلك، وتغيرت لأجلك. أحببتك وأنت بعيد. وما ذنب وقتي حين يفقد حديثك؟ وما ذنبي حين أريدك في كل وقت؟ تعلقت بك ولست أدري، هل أنت مثلي يتعبك وقتك بدوني؟ ويبقى الانتظار طقسا مرهقا من طقوس حياتنا اليومية، لتلك الأحلام التي لا نبوح بها لأحد. وليس لنا في الحنين يد، وفي البعد كان لنا ألف يد. سلام عليك وافتقدتك جدا، وعلي السلام فيما أفتقد. أشكركم أحبتي على حسن استماعكم. قناة لمحة بين الماضي والحاضر، ترقبوا كل جديد.